اخر الشباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحيحه؟ لاباس؟ نتمنى كاملين ان شاء الله بخير وعلى خير. عندنا واحد trip، national trip هنا في الشينوا. يلا درنا check-in و passeport، والله الا مهيب. Kingdom of Morocco يا اخوان، Kingdom of Morocco. صراحة داكشي ديال زوين. بعد هادي ال tote bag ديالي قلبوه 17000 مره، ما عرفتش علاش. I'm coming، I'm coming. قلبوه 17000 مره، ما عرفتش علاش. المهم خصني نمشيو باش نشدو flight، راه معطلين. نوريكم واحد ال plan، واحد ال plan اللي هرب ليا فيه. عرفتي شنو كاين هنايا الاخوان؟ شوفوا معايا، شوف، قراو معايا: scan face to get your flight information. غير سكاني وجهك يعطيك ال flight information ديالك. شو الشينوا هربات بزاف صراحة الاخوان، والله هربات بزاف. نتحركوا دابا ان شاء الله، نتحركوا دابا ان شاء الله ونشوفوا داكشي كيفاش غادي يدوز. المهم حنا دابا فين غاديين؟ غاديين لبيجين. شنو غادي نديرو في بيجين؟ عندنا واحد ال performance تما وعندنا واحد ال interview مع ال CCTV. شنو هي ال CCTV؟ هي اكبر قناة هنا في الشينوا، معروفه، كنقول بحال كنقول ماتش، فيها كلشي، يعني هي اكبر قناة كاينه هناك. المهم غنتحركوا ونشوفوا داكشي كيفاش غادي يدوز ان شاء الله. 你好，这个不用。ايوا خوتي خواتاتي، حنا داخلين، right now حنا داخلين. Start detecting. 你好。你好。 Hello. Welcome aboard. Thank you. باسبورين يعني ما عرفتش علاش هزو معاه صراحة. الشباب والشابات، حنا طلعنا دابا للطيارة، نتسناو نتحركوا ان شاء الله. صراحة عجبني Chinese Airline، عندهم معاملة زوينة، خصوصا في ال national اللي ماشي international، يعني انت غتركب غير national من مدينة لمدينة، حيت المدن هنا راك الا بغيتي تتحرك راه كبيرة بزاف. مثلا باش تتحرك من هنا بال train لبيجين في ال slow train 12 ساعة تقريبا، 12 ساعة وانت راكب. ولكن العكس الطيارة كتاخذ غير شي ساعة ونص بحال هكاك، مع بين ساعتين normal، شي مرتاح. ولا جيتي تقطع شي كتلقى نفس الثمن. يعني خدم شوية عقلك وشوف فين امتى تمشي في ال train وامتى تمشي في الطيارة. هذه بالنسبة للناس اللي كيبغيو يسافروا داخل الشينوا وداكشي ال national، يعني خدموا عقلكم مزيان، ديما تشاكي في الطيارة وتشاكي في ال train. هذا ما كان الاخوان. 打开遮光板，确认手机关闭或处于飞行模式。非单手可持握的小型电子设备关机，并放置于行李架内或妥善存放。 دابا يلاه جابو المسيس، ها هو كلويتشي. المهم هذا الدجاج مغاديش نقصي الدجاج، غادي نقصي غير الروز البطاط، هنايا ياغورت، وهذا شوية ديال الخضرة. شنو هذا؟ ما عرفتش شنو هذا، هذا غالبا هذه cornichon. الشباب والشابات، يلاه سيدي الماكلة دابا. ماشي شي حاجة اللي واو، normal، مسيس بحال هو اللي لي عين صافي. هادشي من هذا ما كان، الروز شوية ديال ال stew، فيها بطاطا، فيها خيزو، فيها الدجاج. donc قصيت البطاطا وخيزو والروز وداكشي الاخر خليته، حطينا مع دانون. That's it. داكشي عادي normal، ماشي شي حاجة اللي fantastique لا ندوي عليها ولا شي حاجة، عادي. الشباب حنا وصلنا دابا، وصلنا بخير وعلى خير الحمد لله. كانت trip زوينة. 再见، bye bye. صراحة هاد الناس طيبين. Okay، goodbye، goodbye. Bye bye, thank you. ظريفين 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 بزاف. ايوا ممر السعادة again. المراحل اللي تكونوا في المطار الاخوان. كدوز من security check، بعد منها كدوز تاخذ ال ticket ديالك وتدفع ال bagage، مرة كدوز عند الديوانه، لا المهم ال security تا هما تما البوليس كيطبعوا لك في passeport في البي، كتدخل. بحال دابا انا ما طبعش لي في passeport، طبعوا لي في ال ticket ديال ال billet ديالي. الشباب، اجي هنا، فين غادا؟ ايوا، hop là، ها هي الفاليز ديالي. الشباب، يلا وصلنا دابا. كما كتشوفوا معنا هنا الوسط ديال بيجين. ها هي ال tote bag ديالي. هادي صراحة عزيزه عليا، ما عرفتش علاش باش عزات عليا. المهم يلا وصلنا دابا، غنتحركوا باش ناخذ بزاف ديال الاغراض ان شاء الله. هذا ما كان. The next day. صباح الخير الشباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحة لاباس؟ يلا فقنا دابا، خرجنا من l'hôtel، ضرب شي دويره، اكتشفوا المكان، اكتشفوا بيجين كيفاش دايره. صراحة الجو فيها زوين، ما سخون ما بارد، غير بلاصة اللي مريح فيها. انا دابا راه سخونة شوية حيت ما كاينش la clim، ولكن الجو برا راه بارد. على العموم حنا اليوم جينا ال CCTV، نتوما شوفوا معايا ال CCTV، ها هي. اليوم جينا لل CCTV، عندنا بزاف ديال les événements. حاجة عندنا performance، ثاني حاجة عندنا هي interview مع CCTV ك student هنا وكبزاف ديال اللعيبات. المهم غيسولونا شي اسئلة على بلادنا. هذا ما كان الاخوان. الا صورت لكم شي حاجة راه نحطها لكم، ما صورتش لكم نشوفكم في الليل ولا ملي نكون خارج ولا ملي نكون كنتعشى. السلام عليكم الشباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راسينا نهارنا اليوم، سالينا ال performance، سالينا كلشي الحمد لله. Right now I'm gonna go see Beijing، كي دايرة هاد بيجين، نمشيو نشوفو اللعيبات. That's it. Okay، هذا واقيلا كاين هنا. قلت لكم الاخوان باش نشوفوا اللعيبات وداك الشيء ونشوفوا بيجين كي دايرة. هذا ما كان. حطه by the way، ضربوا على الحطه صيفيه، ضربوا على ال tote bag. هذا ما كان. هو l'hôtel اللي مريح فيه دابا. عندنا هنا resto، نخرجوا دابا ونكتشفوا شنو كاين. الشباب والشابات، دابا غادي نسكاني موتور. امامكم كاع les étapes. ها هو كيتحل، ها هو تحل. نمشيو دابا نكتشفوا جميع. يلا، by the way الشباب، هاد البيكالاش في نانشانغ ما كيخدموش عندنا حنا ال foreigner. هنايا هادو ديال Alipay اللي هما اللي كيخدموا لينا، donc خصك Chinese ID card باش تخدم اللي عندنا. Donc هادو ديال Alipay كيخدموا كلشي. هاد الصواغ غطلع في هادو حيت متشوق لك في بيكالا كتسكان. عندنا في نانشانغ كيدير الميتوان وداك الشيء، donc كنستخدموا غير e-bike. That's it. يلا نتحركوا. بيجين خاوية الإخوان، بيجين خاوية، خاوية على عروشها. شوف شوف معاه، ولكن حلاوة حلاوة وغالي. هنا فين صورنا الإخوان؟ في هاد البلاصة صورنا ال show City بو City، صورنا ال show، دزت شي ناظر قصوص اللعيبات. ايوا معايا هاد الغروب المتاخر. عرفتي جيت وصلت l'hôtel كنجري، وصلت l'hôtel كنجري باش سالينا l'événement. صافي مشيت دخلت l'hôtel صليت. صراحة مشيت l'hôtel على قبل الصلاة، صليت وخرجت. دابا انا غادي باش نتركل في هاد الجو هذا، كنت غدا عندي الطيارة عشان خصني نتحرك. ايوا هذا ما كان. الشباب، اليوم غادي نهضر معاكم ان شاء الله باذن الله. بغيت نعطيكم نصائح اللي ما يعطيهمش ليكم اي واحد. هاد النصائح نتمنى يكون قالهم ليا شي واحد قبل ما نجي الشينوا هنايا و تنقادكم بعدا معايا مزيان. قلت لكم الشباب، بغيت نعطيكم واحد النصائح اللي ما يعطيهمش لكم اي واحد، اللي ما يقولش لكم زعما شي واحد يقول لك يلا déjà هنا في الشينوا كيفاش دير، كيفاش تفعل، كيفاش تترك. لا خويا، انا نقول لك واحد اللعيبة غتنفعك بزاف وبزاف بزاف. عشان هي بزاف ديال les opportunités وبزاف ديال الحوايج. اليوم وقعت واحد ال plan، تلاقيت مع بزاف ديال الناس foreigner، تلاقيت مع مغربيه، تلاقيت مع وحده من كينيا ووحده من ما عقلت صراحة منين ديك الخدمه. المهم ما علينا، حنا الموضوع ديالنا ماشي ديك الخدمه. تلاقيت معاهم، قلت لكم تبارك الله ما شاء الله، الشنويه ديالهم كاملين ماشي واعره، راه واعرة بزاف، مفرقعه بزاف كاع. عرفتي بقيت كنشوف كنقول اش كنقول دابا، هادوك علاش هما داروها، علاش انا ما نديرهاش؟ واخا انا working on it ان شاء الله، خدام عليها دابا، كنحاول ندير des contacts، كنحاول ن practicer، كنحاول نحفظ، كنحاول نكتب، كنحاول نقرا، كنحاول بزاف ديال الحوايج نديرهم باش نشد الشينويه، لانك تحل لك بزاف ديال البيبان الشباب. يعني une fois كان عندك انت غتجي هنايا وما عندكش، نفترض انك عندك عام اللغه، خويتك عام اللغه، بلا ما تفكر تضيع، بلا ما تفكر تضيع، وما تعاودش على المدرسة بوحدها. سير اخويا قرا راسك، سير دير صحاب الشناوه. عشان درتي صحاب شناوه غاشي غينقصوا عليك بزاف ديال الخدمه. عشان هي بزاف ديال الخدمه، يعني غيعاونوك بزاف ديال الكلمات، بزاف ديال العبارات. الشناوه ما كيخدموش غير بالشينويه 100%، كاين شي عبارات اخرين، كاين شي كيخدموا بال memes كاع من بعض المرات. نعطيك مثال، قبيلة جالس في CCTV، CCTV يعني اكبر قناة كاينه في الشينو، وجالسين في واحد ال show عالمي، international show، ويقول واحد اللعيبه، هذيك اللعيبة انا déjà سامعها فين، في واحد الخرجه كنت خرجت مع الشناو. يعني اي خرجه شي وقت الله يجعلك تعلمها كلمة راه مفيدة لك، مفيدة لك اخويا 100%. الكلمة شنو هي باش نفيدكم معاها؟ كنت مع دوك الناس شناو وقالوا لي 西去不西去. انا ما فهمتش الاول، قلت كيف 西去不西去، ما فهمتش. دابا شنو مثلا بغا يقول لك مثلا واش فرحان ولا لا، كيقول لك مثلا 开心不开心، يعني مثلا فرحان ولا لا. كي مثلا واش عيان 累了不累了، فهمتي؟ كيحط لك الجملة الاولى كيدير العكس ديالها في الثاني. 西去不西去 يعني مدينة ما مديناش. نشرح لكم دابا هذه واحد الميم، كانوا واحد جوج ديال ال foreigners كانوا جاو الشينوا وكانوا كيديروا كيستعملوا هاد الميم بزاف، تتشهرات ولا كتقال في القنوات وكتقال سميتو. قبيلة قالوا ويقول لها المذيع، قال المذيعه، قال لها 西去不西去، قال لها 现在西去不西去، وتقول لي 西去. يعني هاد العبارة هذه تعلمتها من شناهو؟ كون كنت مشيت خرجت معاهم ديك الخرجه ما كنت غنتعلمها. نسمع اش كيقولوا، نقولوا اش كيقولوا هادو، اش كيخربقوا. donc الشباب حاولوا تشدوا الشينويه، حاولوا تميكيو Chinese friends، غينفعوكم والله غينفعوكم بزاف. الهضرة صراحة خارجه من القلب، مش اي واحد يعرف عليكم. الشينويه كتعاون وما démotiver اش. انا عارفك غتجي هنا غتبدا motivation ديال بصح، غتبدا motivation، ولكن باش توصل اضرب واحد 3 شهور الاولى، 4 شهور الاولى، والله غا démotiver اخويا، ثق بيا خويا ولا اختي، غا démotiver، غتقول الشينويه على اللغة كي دايرة وخايبه وهادي، ولكن ملي غتبدا تشوفها الفرص ساعة غتعلم بزز منك اخويا. هذا ما كان الشباب، خليكم معايا في الفيديو راه واخا ممتع، كاين شوية ديال les informations. Hello，你的名字是什么？你的名字是什么？谢春雷。谢春雷。谢春雷。对，我知道。认识你很高兴。我的名字是北琛。北京。北昌。北昌。不是北京。哦，北昌是吧？谢谢，认识你很高兴。好好。你是哪里？北京？对。啊。你会说北京话？完了啊！你会说北京话？我北京话说的不是特别好。جيت لهاد البلاصة الاخوان، جيت لهاد المكان، الصراحة ما بالي والو، وقع هذيك المنطقة اللي فيها انا، ديك الدريبه اللي جيت فيها انا ما فيها والو، ما عنديش الوقت باش نمشي ندور شي حاجة اخرى، وعييت والله الا عييت بالرب. Oh nice nice. 2005 12 30 ما يساكش. كيفاش كاين هاد التاريخ هذا 2005؟ 你好，这是什么意思？2005 12 31。对。会说中文。你可以，我听得懂。你会说？啊？你会说？这不是2005年12月31号？对，什么意思？这不是年代吗？这不是月份，那不是日期吗？这个城里应该是2005年建成的，12月31号通车。哪个国家的？我的国家，摩洛哥。不懂的。啊？你不知道摩洛哥？摩洛哥啊。西班牙旁边。啊，西班牙没去过。听过。搁那留学。 أه حاجة اخرى، الجو في بيجين واعر بزاف، الجو فيها واعر بزاف، الجو ديالها بحال مراكش، باردة شوية بحال هكا، ماشي بحال نانشون كنسكن فيها انا. نانشون فيها l'humidité بزاف، l'humidité، l'humidité، l'humidité بزاف. عرفتي اش كتحس كتعرق، كتلصق، دي اول حاجه. الحراره، يعني كيقول لك الحرارة ديك ملي كتطلع النفس كتحس بالهواء سخون ومزمش، كتحس بالزمش. هنايا ما كاينش الزمش، انا من نفس القضيه، الحمد لله. ايوا هذه هي الشينوا. Happy. Hello. 可以说 hello. Hello. انتم الاخوان ما خلصناش بزاف، خلصنا ثلاثة كواي حلاوة يا ليلي عين، تقريبا واحد 4 دراهم، 4 دراهم ونص. والله الا حلاوه. صراحة بغينا بحال هاد اللعيبة شفنا نشانك ديال علي باي، because الاخرين ما كيخدموش لينا. جبت غير دويره خفيفه. علاش جبت دويره خفيفه؟ حيتاش ما عنديش الوقت وعييت النهار كامل وانا سي اجي بدل، عرفتي، ما كليتش، يلاه كليت، ما مدوش. مشيت دابا l'hôtel نرتاح شويه، عطيت شوية راس، شوية الراحه. غير الصباح ندير ال vol نتحرك ان شاء الله. الشباب دخلنا l'hôtel، نتحركوا ان شاء الله. Jingle bells.